بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وصحبه اجمعين. حبايبي عاملين ايه؟ ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض طريقه عمل الفطير لور بالبانيه او الصدوق او بالجبنه الرومي، اي حاجه عندكم، وبالجبنه الموتزاريلا. وتعالوا مع بعض نشوف عليه. معانا كيلو دقيق، هنشوفوا مع بعض هنعمل ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. نرش شويه ملح، هنعجنه الفطير بتاعنا عادي اللي احنا بنعملوه بالملح، في بالملح وبالسكر، بس ده بالملح. حبايبي بسم الله الرحمن الرحيم. لمينا عجينة الفطير اهوت. بسم الله الرحمن الرحيم. هنقرصوها ونسيبوها لما ترفع ونحمروا البانيه. انا حطيت يا حبايبي صدوق برضو، هنعمله صدوق وبانيه، وشي بيحب كده وشي بيحب كده. هنحمروا الصدوق الاول، بعد كده نقطعوه. نشوفوا مع بعض هنعمله ايه. بعد ما يتحمر هنحط البانيه بتاعنا. كنا البانيه حبايبي اهوت. طلعنا الصدوق بتاعنا اهوت، هنقطعه حتت صغيره وحاطين البانيه. هاتي يا بسمله كمان حتتين بانيه، حطيهم في الطاسه دي. هاتي كمان واحده في طاسه كبيره ما شاء الله. البانيه اتحمر يا حبايبي، هنطلعوه. نقسمه بقى الواحده كده نصين كده، وهنشوفها مع بعض هنعملها ازاي في الفطير. انا قرصت الفطير وسايباه يرفع قبل ما نجهز حاجته، بعد كده هنشوفه مع بعض. بس يا حبيبي احنا حمرنا البانيه اهو، ممكن نقطعه كده 3 حتت كده عشان نحطوه في الفطير اللي احنا هنعملوه رول اهو. هو حسب رغبة اللي ياكل. وهنعمله برضو معاكم بالجبنة الرومي والصدوق يا حبايبي. نشوف العجينة بتاعتنا. دي الصدوق ودي البانيه. بسم الله الرحمن الرحيم. العجينة يا حبايبي بتاعتنا رفعت اهيت. نبطط فيها كده اهوت. دول حبة دقيق بساط كده اهو. نفس طريقة الفطير بالظبط، بس هنحطه بقى الحشو اللي احنا عايزينه. اهو يا حبايبي نفس ما بنعمله الفطير بالظبط اهو. السمنه بتاعتنا برضو عادي اهو. عايزين نحطه بانيه، صدوق، اي حاجه. معنا فلفل بلدي حبايبي، اللي عايزه حاجه عادي مفيش مشكله اهوت. الجبنه يا حبايبي. وهنلفه كده زي الرول اهو. الصينيه نجيبوا صينيه يا حبايبي تيفال نصها زيت،
كمان واحده. كمان واحده مع بعض بقى اهو فطيره كده. بسم الله ما شاء الله اهو. يا حبايبي حبايبي عشاق البنات، هنرقوه شويه دهان على بارد. تجيبنا برده اهو. حبيبي بسم الله ما شاء الله. طحتني كده حبيبي. هدي بسم الله. دهنين الصينيه بتاعتنا حبايبي التيفال زيت، وهنهدوا النار عليها كده وهنطيبه. يا حبايبي يا حلوين بسم الله ما شاء الله. ويا حبايبي الكريب ويعتبر يعني فطير بالصدق اهو. بسم الله ما شاء الله. احنا طاسه التيفال دي معانا حطيت عليها نقطه زيت لسه ما طابتش، دي طبعا لسه حاطينها. لما يطلع هنشوفه مع بعض عامل ازاي. كده يا حبايبي نكون خلصنا مع بعض فطير بالصدق بطريقه اللور. بسم الله ما شاء الله. هو يا حبايبي بسم الله ما شاء الله. بسم الله كده يا حبايبي كنا خلصناه. فطير بالجبنه الموتزاريلا اهو. بسم الله ما شاء الله. الكاتشب اهو. بسم الله ما شاء الله عليه. الله اكبر. وجربوه يا حبايبي بالطريقه اللي انا وريتها لكم وهتعجبكم خالص. وان عجبكم الفيديو يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.